السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم كادي فاميلي. اليوم غنشارك معكم محل ديال الاخت سعاد، دايرة تخفيضات جد مهمة البنات، من 10 دراهم حتى ل75 درهم. ملي غتوصلوا للسوق النموذجي حدا الترام، النهاية ديال الترام في البرنوسي، غتنزلوا حدا السوق النموذجي en face ليكم مع صيدلية نور، وغتزيدوا قدام غتلقاو استوديو الرشاد. غتجيو هنايا حدا اوبو، هذيك الزنقة ديال اوبو بالضبط هي اللي غتدخلوا عليها، وغتبقاو غادي نيشان، ما غدوروا لا على اليمين لا على اليسار حتى غتلقاو المحل ديالها en face معاكم. غادي تلقاو en face المحل ديال افريشه ابو عمران، وهو ده اللي كيبان لكم في الصورة. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم. اليوم جبتكم عند اختي سعاد، دارت تخفيضات جديدة في الملابس اللي عندها، ملابس جوده عالية. شوفوا معايا هاد الشوميز هادي 79 درهم، فيها الجيوبه هنا وفيها les tailles من ال S ال M ال L ال XL، وفيها حتى اللوينات، فيها هاد اللون، وفيها ال noir وفيها ال rose، وهذا اللي غتشوفوه لابسه الماركة. هو كيجي في اللبسه واعر، عنده هنا اللور طويلة. كاين هاد السربيطات هادو، هذا ب79 والسروال ب79. كاين هاد ال salopette هذا 79 درهم، حتى هو فيه les tailles والجودة ديالهم راها ممتازة. هنا السلعة راه مخلطه، كاين ديال زارا من جميع الدول كاينين. هذا حتى هو ب79 درهم، جينات ب99 درهم. كاينين هاد السيرفيطات ديال البنات 3 pièces، كاين فيها tricot وال gilet والسروال الجين، هادي 3 pièces ب99 درهم، وفيها les tailles. كاين اللي فيها ال gilet ديالها بال rose، بال rose foncé، وكاين اللي بال rose بارد، وكاين حتى بال bleu marine. يعني فيها الطايات من عامين حتى 14 عام. هذه 3 pièces كتبقى ب79 درهم، 99 درهم البنات. ها هي ملبوسه في الماركة، هي هذه فيها سروال جين وفيها الجيلي وفيها تريكو، 3 pièces ب79 درهم، 99 درهم عفوا. وهاد القبيات حتى هما 79 درهم. هذه تخفيضات جد مهمة دارتها اختي سعاد المتتبعين والمتتبعات ديال كادي فاميلي، ومرحبا بكم. هذه حتى هي الفوق ب75 درهم والسروال ب75 درهم. هاد les pulls هادو حتى هما ب75 درهم. كاين هاد الشوميز هادي وحده 99 درهم، ولا خديتي الثانية كيبقاو بجوج ب150 درهم. اذا لا خديتي وحده 99 درهم والثانية تاخديهم بجوج ب150 درهم. فيهم هاد الخضر وهاد ال gris. وهاد الجيليات حتى هما ب75 درهم. هذا حتى هو ب75 درهم. وما هادو الجيليات راه فيهم الالوان، فيهم الاسود وفيهم هاد الكرونه وفيهم الطايات، وهذا اللي ملبوس في المانكان. كاينين هاد السريولات هادو ديال زارا. اذا هادو البنات سراول ديال زارا حتى هما ب75 درهم. اذا سعاد اختي تهلات فيكم. هذا تا هو فيه جميع الطايات. كاين هاد الكسيوات هادو بهاد الجيلي ديالها كتبقى ب99 درهم. حتى هي راه فيها les tailles. بحال هاد ال survêt هادي الفوقاني ب75 والسروال ب75. حتى هاد la robe هادي حتى هي ب99 درهم. هاد ال survêt كاين فيها هاد اللون هذا ال rose وال bleu marine بالسروال ديالها، وكاين هاد اللون هذا بالبيض والموف. كاين هاد ال manteau هذا ديال البنيتات الصغار حتى هو داير 75 درهم. كاين هاد السيرفيطات هادو بالسراول ديالهم، كاين فيهم ال gris وكاين فيهم هاد الخضار، حتى هما دايرين 75 درهم. هاد الفوقاني والسروال حتى هو ب75 درهم. وكاينين هادو ديال ميني دايرين 75 درهم، حتى هادو ب75 درهم بالسريويل ديالها 75 درهم. تخفيضات خطيرة سارعة البنات والجودة راه عالية. هادو حتى همايا ب75 درهم، فيه لوينات، كاين هاد ال rose بال gris وكاين هاد ال rose بالبيض. يعني من عام، عامين، عام ونص كاع الطايات كاينين. حتى هادو 75 درهم. هاد الموديل حتى هو 75 درهم. هذا حتى هو ب75 درهم. كاين هاد البيلات هادو ديال الوليدات دايرين 30 درهم. هادو راه قطن، فيهم هاد ال bleu marine وفيهم حتى ال noir. وهادو ديال الوليدات حتى همايا ب75 درهم، حتى هما فيهم les tailles وفيهم اللوينات. شوف هاد اللوين هذا كيبقاو ب75.